تعالى وبركاته. نبداو على بنا اختي ان شاء الله مع ال live ديالنا ديال اليوم. كما وعدتكم واحد live ان شاء الله خاص اخوتي بالتلاميذ ديال الثانية بكالوريا. كنت غبرت عليكم بزاف اخوتي، ولكن قلتوا لي ماشي مشكل بالنسبة les suites numériques، دير لينا فقط les suites numériques. كنت اخوتي في المجموعة ديال الانستغرام المجانية كنت قلت لكم الشباب شنو بغيتو ندير لكم اليوم، واش نخدم معكم ال chimie acide base ولا ندير معكم واحد live نخدم معكم فيه الدرس ديال الرياضيات ديال المتتاليات العدديه les suites numériques. الاقتراحات كاملين كانوا بخصوص ماذا؟ les suites numériques. اخويا ادريس خدم معنا المتتاليات العدديه les suites numériques باش ن avancer يو شوية في الدروس ديالنا. كتلميذ ديال الثانية بكالوريا، اجي نشرح لك بكل اختصار كيفاش انت عامل ال programme ديالكم. normalement اخوتي حاليا في هذه اللحظة هذه كتلميذ انت ديال الثانية بكالوريا في خصك تكون خدام في الرياضيات كون ما كانش دابا هذه الروينه ديال الاضرابات. كنعرفوا اخوتي جميع انه حاليا خصك تكون في الدالة اللوغاريتميه، يعني خصك تكون ساليتي الدرس ديال la continuité، الدرس ديال dérivabilité، الدرس ديال l'étude la fonction، وساليتي الدرس ديال ديال les suites numériques، وانت دابا حاليا في الدالة اللوغاريتميه. ولكن في هذه الاضرابات هذه اغلب التلاميذ مازالين يلاه في l'étude la fonction، وكاين اللي يلاه في la dérivabilité. تخيل معايا انه كاين تلاميذ مازالين يلاه في الاشتقاق. نقولها ونعاودها، مشكل الاضرابات غيتحل، ولكن ماذا بعد الاضرابات؟ شو غيديروا الاساتذة بعد الاضرابات؟ يقدروا الاساتذة ديك الساعة مور الاضرابات ما كاين غير كسيريه ما تكسيري. فخاصك انت ديما تكون avancé وهارب على الاساتذة في الدروس، ومحاول انك تبقى ديما avancé على الاساتذة. كتلميذ ديال الثانية بكالوريا 12 عام وانت كتقرا، عارف بانه اصلا الاساتذة ما تيكملوش معاكم المقرر في الاخر، وخذها مني كتجربة، صعيب ان الاستاذ يسالي معاك المقرر في الاخر. وفي ظل هذه الاجواء ديال الاضرابات ممكن الاساتذة مور ما غيرجعوا من الاضرابات ما كاين كسيريه ما تكسيري باش ما نساليو الدروس ديالنا. خليكم اخوتي ديما avancé ين، خليكم ديما هاربين على الاساتذة ديالكم، خليكم ديما فايت الاستاذ بدرس ولا بجوج. علاش؟ باش في الاخر العام تبقى لك واحد الشهر ولا شهر ونص اخوتي فين تعاودوا الدروس كاملين وفين تخدموا تمارين بزاف. live شامل المتتاليات de A à Z من الاول حتى الاخر ان شاء الله اخوتي، ن détailler مع خوتي كاع المتتاليات، كاع الحالات ديالهم، وكاع الاسئلة اللي ممكن توقعوا انت تحطوا لك ان شاء الله في الامتحان بخصوص المتتاليات اخوتي. غن détailler يو معكم ان شاء الله في هذا ال live هذا. غاسير معايا دقه دقه، وكنواعدك باحسن شرح لهذا الدرس هذا. وغندير لخويا اكثر من هذا، غندير لي واحد الملخص شامل لهذا الدرس ديال المتتاليات. شباب عارفين اخوتي هذه القضية ولا ما عارفينش هذه القضية؟ دابا هذه ما كانش خصني نديرها ولكن غنديرها دابا، جات في الطريق غنديرها، ماشي وقتها الدراري وانتم يلاه كت préparer وباقي ما خصكمش كاع تبقاو تسمعوا هذه الكلمة ديال الوطني، ولكن ماشي مشكل، جات اخوتي في الطريق، جات في الطريق. اجي ندوي لكم على هذه القضية هذه ونشرح لكم مزيان شنو واقع هنايا. شباب عارفين طريقه التنقيط في الامتحان الوطني ولا ما عمركم عرفتوها؟ ناخذ مثلا 2022، غا 2022 مثلا كمثال، راه كاع الوطنيات نفس طريقه التنقيط. المتتاليات ديما كتكون عليهم 2.5، ال géométrique dans l'espace ديما في الوطني 3، les nombres اخوتي complexes ديما عليهم 3، وعندكم calcul des probabilités ديما عليهم 3، كيبقى لنا l'étude la fonction ديما عليهم 8.5. يقول لي شي تلميذ خويا ادريس تيقول لنا الدالة عليها 11 نقطة. كاين شي ناس انا بزاف ادريس كنسمعهم كيقولوا الدالة 11 نقطة، كذب عليك، هي الدالة على 11 نقطة الا تحطات الدالة مرتبطة بالمتتاليه، اما من غير هذه الحالة هذه ما عمر ما كتحط لكم متتالية مرتبطة. الا ما تحطاتش المتتالية مرتبطة بالداله راه الدالة عليها غير 8.5. هي الدالة على 11 نقطة الا كانت المتتالية مرتبطة بالداله، هذه هي الحالة الوحيدة. ديك الساعة كيضطروا انهم يوصلوا لكم النقطة ديال الامتحان الوطني 11 نقطة. شباب كنت كيف ال préparation ديالك، كنامن بانه معرفة الخطة ومعرفة ديال شنو غادي دوز انت نهار الامتحان اهم من ال préparation، اهم من الخدمة. كاين تلاميذ كي préparer يو غير شوية وكتلقاه مشرق الامتحان الوطني، كاين تلميذ كتلقاه كيخدم هنا و les cours هنا وكيدير les cours soutien هنا ويخدم مع هذا ويتبع مع هذا ويدير مع هذا، في الاخر كتلقاه جايب شي نقطة مكفسه في الرياضيات. فين المشكل؟ فين المشكل؟ فين المشكل؟ شنو واقع؟ شنو واقع وكيفاش واقع وعلاش واقع هذا الشيء هذا؟ المشكل بسيط جدا، المشكل هو في انه الدري ما كيعرفش شنو ي préparer ولا شنو غادي يدوز. كنقول لك خويا les suites numériques 2.5، دابا انت عاد بديتي ال préparation، اما داكشي كامل اللي قريتي في الدالة انت نهار الوطني راه غادي دوز ال exponentielle وال ln، يعني لا علاقة لي بداكشي اللي كتقرا الى حدود الساعة. دابا نتوما في les suites numériques نعتبرك عاد بديتي كت préparer الامتحان الوطني. راه ليا خويا دير شي ملخص يكون ناضي. شوف بغيت شي ملخص مغيز، بغيتك تغيز لي الدقة اليوم المتتاليات، بغيتك اخويا ادريس دير لي احسن ملخص les suites numériques. شوف لا ادريس ما سمعتينيش واقيلا، عاود. بغيت احسن ملخص، بغيت احسن ملخص، بغيت شي ملخص اخويا ادريس ديال les suites numériques ونبقى نتفكرك عليه من دابا حتى الامتحان الوطني. بغيت شي ملخص اخي ادريس جمع ليا كلشي. شوف واخا تكون ما فاهم والو، واخا ما تكون فاهم حتى شي حاجة، انا كنعاودك وكنتحداك، انا قد هضرتي، انا قاد بهضرتي، انا تنقول لك واخا تكون ما فاهم حتى شي حاجة في المتتاليات حضر ليا لغاية هذا ال live هذا، كنواعدك نهنيك من هاد 2.5 نقطة يوم الامتحان الوطني. يوم الامتحان الوطني تهنى من هاد 2.5 نقطة من دابا حتى الامتحان الوطني. يلا خوتي على بركة الله. شباب هذا هو رقم واتساب الخاص بالتلاميذ ديال الثانية بكالوريا، 06 300، ساهل في الحفاظه، 399 300. هذا هو رقم الواتساب. ديال الثانية بكالوريا، ماشي ديال الاولى بكالوريا. هذا رقم الواتساب ديال الثانية بكالوريا. اذا اخوتي، على بركة الله نبداو. اخويا ادريس، كيما وعدتني احسن ملخص، سير معايا اخويا ادريس. يلاه دقه دقه، كي قالوا خوتنا الاولين. يلا خويا، دقه دقه. اول حاجة غنبداو بها المتتاليات. اخوتي، كنعرفوا جميع، اللي ما كتعرفش انت واللي كتصيد فيه هو كتبدا وكيجيك الدرس صعيب، لانك ما كتجيش كتبدا بالاساس. شنو هو؟ وهو انواع المتتاليات اللي ممكن انا ندوزهم نهار الوطني. انواع المتتاليات، دخلنا عليك بالله لما وري هذه شي استاذ ولا شي صديق ديالك، قولي واش عارف بانه اصلا كاين هناك واحد الانواع في المتتاليات. يوم الوطني نقدر ندوز ونقدر ندوز ونقدر ندوز، نقدر ندوز ما يسمى بمتتاليه بدون كسر. شنو غدوز؟ واحد المتتاليه u n plus 1، مالها؟ ها انتم الشباب، هاد u n plus 1 مالها؟ كتكون بدون كسر. عرفتي اخويا، الا كانت المتتالية بدون كسر، عرف راسك راك مرضي الوالدين، عرف راسك راك مرضي الوالدين، لان هذه هي اسهل حاله، اسهل حاله. الا كنتي شي تلميذ مزهار، دعات معاك الوالدة ديالك مع الصباح، مع يلاه كنتي خارج من الدار، قالت لك سير ولدي، الله يسهل عليك الدنيا والاخره. غتمشي غتلقى شي وطني مثلا كلمة الاستدراكيه 2022، ها انت غول العام الفايت، كانت متتالية بدون كسر. كيفاش بدون كسر؟ ما كايناش ال u n في البسط وفي المقام. اسهل حاله. علاش تقول هادو؟ علاش كاملين، علاش نتوما الاساتذة كاملين كتبقاو تقولوا لينا سيروا الله يسهل عليكم ويديروا لكم متتالية بدون كسر؟ عرفتي علاش كيقولوا لكم الاساتذة كاملين؟ لانهم عارفين بان هذه الحالة هذه كتخدم باش كتخدم بالتاطير. هادشي علاش كتلقاونا ملي كيجي شي استاذ تيبغي يشرح لكم المتتاليات تيقول لكم يا ربي نهار الوطني تجي فيكم هذه الحالة هذه. خويا ادريس، انا زهري وانا عارفو. اخويا ادريس، وزهري وانا عارفو، هذه ما غاداش تحط هذا العام هذا. ويلي، باش عرفتيها؟ وزهري اخويا ادريس وانا عارفو. والله يستر، والله يستر، والله يستر. ان شاء الله تجي فيك هذه الحالة هذه نيت. دوز دوز ادريس، دوز الحالة الثانيه. شنو الحالة الثانيه؟ الحالة الثانية هي تجي فيكم متتالية اخوتي باش متتالية بكسر، كتكون متتالية فيها الكسر. مالها؟ اصعب حاله هي اللي عندي ادريس. صافي، شرح ادريس غا هذه في ال live كامل. والله يهديك، والله يهديك. ان شاء الله ما غاتجيش فيك هذه، ان شاء الله هذا العام هذا غتجيك هذه الحالة هذه. ها هو 2022، يلاه وريتو لك، حطوا لهم هذه الحالة السهله. ما تخافش اصاحبي، تقدر تجيك حتى هذا العام اسهل حاله. وقلت لك اخي ادريس، زهري وانا عارفه، وزهري يا با ادريس وانا عارفه غتكون هاد الصعيبه هذه. هذه كتخدم اخوتي بالناقص. علاش تيبقاو يقولوا لكم الاساتذة الله ينجيك من هذه الحاله، الله ينجيك من هذه الحالة ديال المتتالية فيها كسر؟ لانها كتكون اصعب حاله، حيت كتخدم في التمارين ديالها كاملة بالناقص. الحالة الثالثة والاخيره، وهي اكثر حاله كتحط في الامتحان الوطني، هي المتتالية المرتبطة بالداله. ملي كيجي كيدير لكم متتالية u n plus 1 مرتبطة بالداله، يعني على شكل f ديال u n، هذه متتاليه. علاش نقول على انها حاله كتحط بزاف في الوطني؟ لان هذه الحالة هذه كتخدم بالداله، كتخدم بالداله. خصك تكون خادم التمرين ديال الدالة باش تقدر انك تخدم لي هذه الحالة ديال u n plus 1 كتساوي f ديال u n. كاين هناك واحد النهج خصك تتبعه، واحد النهج او واحد المراحل خصك تحترمهم باش انك تجاوب على هذه الحالة هذه. شوف، غن détailler معاك وحده بوحده، وحده بوحده. شوف، واخا تكون عمرك قريتي المتتاليات، عمرك قريتي ال maths، شوف شوف، عمرك قريتي ال maths، اييه دريس، قد هضرتك قد هضرتي، تكون عمرك قريتي ال maths في حياتك وغتخرج في هذا ال live هذا ناضي. ولكن تصبر، ولكن تصبر، ولكن تصبر، ولكن تصبر، ولكن تكون من ديك 50 تلميذ اللي غتبقى معايا حتى لاخر لحظه. غا سويعه دايزه دايزه، غا سويعه دايزه باش ما جاب الله. اول سؤال في اي امتحان وطني، سواء كانت عندكم هذه الحالة السهلة او لهذه الحالة الصعيبه او لهذه الحالة اللي كتحتاج انني نكون خادم الداله، ديما اول سؤال اخوتي هو السؤال ديال la récurrence، السؤال ديال la récurrence او السؤال ديال اش؟ السؤال ديال التراجع. هذا السؤال ديال التراجع كيطلبوا منكم انكم تبينوا مثلا واحد المتتالية u n، اما انها اكبر من واحد العدد، اما انها اصغر من واحد العدد، اما انها اكبر واصغر من واحد العدد، يعني راها محصوره. فهاد السؤال مثلا جا مثلا طلب مني انني مثلا نبين لي انه مثلا المتتالية u n راها اكبر مثلا من واحد الرقم مثلا واحد. هنا كنتبعوا ثلاثة المراحل في la récurrence، في التراجع كنتبعوا ثلاثة المراحل. المرحلة رقم واحد هو كتشوفوا اصغر قيمه. تقدر تكون اخوتي اصغر قيمة هي zéro، تقدر تكون اصغر قيمة هي واحد. كتشوف واش اصغر قيمة راها اكبر من واحد. في المرحلة الى مرحله، في المرحله الثانيه كتفترض ماذا؟ كتفترض انه u n حتى هي راها اكبر من واحد. وفي المرحلة الثالثة كتبين انه ماذا؟ كتبين ان u n plus 1 حتى هي راها اكبر من واحد. شحال مرحلة كتبعوا في التراجع؟ ثلاثة المراحل. في المرحلة الاولى كتشوفوا اصغر قيمة واش فعلا راها اكبر من واحد. في المرحلة الثانية كتفترضوا السؤال كما هو صحيح. وفي المرحلة الثالثة كتبين ان u n plus 1 اكبر من واحد. الوطني الاول، او لا الوطني الاول. ثق بيا، انا اخوك وثق بيا، غا ثق بيا، ثق بيا. ودريس، يلاه بدينا، يلاه بدينا. الوطني الاول، ثق بيا، وقلت لك ثق بيا، ثق بيا، تخرج فاهم. ثق بيا، غا ثق بيا انت. واخا الوطني، واخا صدمتك. واخا صدمتك، غتفهم بالوطنيات، الله يرضي عليك، غتفهم بالوطنيات. غنبداو في الاولى اخوتي باش باسهل حاله. ماشي الدراري، ما اشوف الدراري تيبقى فيا الحال اصاحبي، تيبقى يقول لي دريس انا ما عنديش مع ال maths، كنحاول نتبع مع شي استاذ ما تنفهمش. نقول لك ال défaut ديالك اخويا ما كتمشيش بالتدرج. واش الدراري من الحماره للطياره؟ خوتي كي قالوها ناس زمان وعرفوا علاش قالوا هاد الجملة هذه. واش من الحماره خوتي للطياره؟ لا، نفهم في الاول اسهل حاله، عاد نفهم اصعب حاله، عاد نمشي لديك الحالة ديال المتتالية مرتبطة بالداله. اسهل حاله نبداو اخوتي في الاول باسهل حاله، ماشي زعما اسهل حاله زعما ما كتحطش، واسهل حاله انا قدام، كانت انا قدامك غدوزها معكم في جوج وطني، ويلا هو العام الفايت، يلا هو العام فايت حطوها، يلا هو العام فايت، ما نقول لك سير ليا 3 سنين ولا سير ليا 4 سنين، يلا هو العام فايت. هذا نبداو بالوطني الاول. اول وطني اخوتي rattrapage 2016. ها انت، نبداو بهذا ونتبعوا ليه من وراه الامتحان ديالاش نخدموا من وراه اخوتي وطني ديال العام الفايت. ها انت، نمشيو في الاول، الوطني الاولاني اللي هو rattrapage 2016. من وراها اخوتي نخدموا الوطني الثاني. شنو من وطني نمشيو نخدموا من وراه؟ الوطني ديال العام الفايت اللي هو وطني 2022. يلا شوف معايا انت، يلا شوف معايا. شوف، ما فهمتيش في المرة الاولى، نعاودها مع خويا المرة الثانيه، نعاودها مع خويا المرة الثالثه، نعاودها مع خويا المرة الرابعه. اذا نخدموا اخوتي بالعاني، نخدموا rattrapage 2016 ونخدموا من وراها اخوتي شنو نخدموا من وراه؟ rattrapage عاوتاني، الله اكبر، rattrapage 2022. ومالهم تيقولوا rattrapage صعيب؟ ومالهم اخويا تيبقاو يكذبوا علينا؟ قلنا rattrapage صعيب، ها هو rattrapage 2016 وها هو rattrapage 2022، بجوجهم داروا فيهم اسهل حاله وهي الحالة ديال المتتالية بدون كسر. نبداو في الاول بهذا ال rattrapage هذا. ها انت اخويا قدامك، الله يرحم باباك. يلاه الدراري، تحت الشعار ضربت لصقت. تحت شعار ماذا اخويا ادريس؟ ضربت لصقت. المرة الاولى، ماشي المرة الثانيه، ماشي المرة الثانيه، كذبوا عليك. المرة الاولى يسبع يضبع كما تنقولوا. دابا المرة الاولى ضربت لصقت. ارى لي خويا ال rattrapage هذا. عاطينا خوتي هنا I zéro، ها انت تفهم واخا تكون عمرك قريتي ال maths. عاطينا خوتي I zéro هي جوج، ياك؟ وعاطينا خويا هنا انه I n plus 1 مالها؟ هي 1 على 16. شنو؟ 1 على 16 I n زائد 15 على 16. شوف قال لي اخوتي في السؤال، واخا تكون عمرك قريتي ال maths، انت واخا تكون عمرك قريتي ال maths، قال لك في السؤال الاول في هذا rattrapage 2016، قال لك بين ان، في السؤال الاول الف، قال لك بين ان ماذا؟ بين ان ماذا اخوتي؟ بين ان U n راه اكبر من واحد. كينديروا ليها اخوتي، كينديروا ليها la récurrence. كما قلت لك خويا، شنو هو la récurrence؟ كتشوف في المرحلة رقم واحد واش اصغر قيمة كتحقق لك داك الشرط، وكتفترض ان السؤال صحيح، وكتبين ان U n plus 1 هي اللي كتحقق لك داك الشرط ديالك. نبداو في الاول. شنو هي المرحلة الاولى؟ وهي المرحلة ديال اصغر قيمه. هذا شوف شباب، هاد اللون الكحل، هاد اللون الكحل ما تبدلوش نهار الوطني، ثق بيا، هاد اللون الكحل ما تبدلوش. ديما كتبداو باول مرحله، كتشوفوا اصغر قيمة واش فعلا كبر من واحد. دابا هو قال لي بين ان U n كبر من واحد، غنشوف اصغر قيمة واش فعلا اكبر من واحد. كتبان لي اصغر قيمة هي I zéro. I zéro راه كتساوي جوج، وجوج راه كبر من واحد. اذا الشرط الاول راه محقق ديال la récurrence، اللي هو الشرط ديال اصغر قيمه. اذا كنجي اخويا تنقول له هكا pour ماذا؟ pour n كتساوي اصغر قيمه، راه لدينا هذيك اصغر قيمه. اذا alors la relation est vraie pour n كتساوي ديك اصغر قيمه. اذا كنجيو اخوتي في المرحلة الاولى، كنت خيار عربي، تنقول لي خويا من اجل n كتساوي اصغر قيمة راه لدينا هذيك اصغر قيمه. اذا ماذا؟ اذا العلاقة صحيحه من اجل n اش كتساوي اخوتي؟ n كتساوي هذيك اصغر قيمه. وهذا اخوتي هو la récurrence. شوف انت، شوف شوف، في المرحلة الاولى كتشوف من اجل n كتساوي اصغر قيمه. شنو هي اصغر قيمة هنايا؟ هي من اجل n كتساوي لك zéro. راه لدينا شنو؟ راه لدينا I zéro اشحال كتساوي؟ وجوج. وجوج مالها؟ راه اكبر من واحد. اذا راه العلاقة صحيحه من اجل n اش كتساوي لك هنايا؟ zéro. المرحلة بالخيار العربي تنقولوا ليه من اجل ماذا؟ n كتساوي اصغر قيمه. تقدر تكون اصغر قيمة هي zéro، تقدر تكون اصغر قيمة هي واحد. المهم كتشوف هذا الرقم اللي عندك هنايا. فقلت لي هنا من اجل n كتساوي اصغر قيمة اللي هي zéro، راه لدينا ماذا؟ راه لدينا I zéro شحال كتساوي؟ كتساوي جوج، وجوج راه اكبر مناش؟ كبر من واحد. اذا راه العلاقة صحيحه من اجل n اش كتساوي؟ كتساوي اصغر قيمة اللي هي zéro. المرحلة الاولى مالها؟ دازت، ضربت لصقت اخوتي. صافي اخويا ادريس، فهمتها، الله اكبر، فهمت المرحلة الاولى. شوف، الا فهمتي المرحلة الاولى غيجيوك المراحل الاخرين ساهلين. ها انت في المرحلة الثانية في la récurrence، كتفترض السؤال كما هو صحيح. قال لي بين ان U n اكبر من واحد، تنقول ليه نفترض، ها انت، نفترض انه فعلا، ها انت نقول ليه نفترض، ها انت posons que، نفترض ان. اذا السؤال كما هو كتفترضه صحيح، ولنبين ان. Un plus 1. نبين ان، اذا نفترض ان ونبين ان. نفترض ان ماذا؟ السؤال كما هو كتفترضوا راه صحيح. قال لك بين ان Un كبر من واحد، اذا تقول لي نفترض انه Un فعلا راها كبر من واحد. نفترض ان Un راه كبر من واحد، ولنبين ان ماذا؟ لنبين انه Un plus 1 هي اللي كبر من واحد. هذا هو la récurrence. هذاك السؤال اللي سولو لك هوايا كتفترضوا انت صحيح، كتقول لي حنا نفترضوا انه Un فعلا راه كبر من واحد، وغادي نبينوا شنو؟ غنبينوا ان Un plus 1 هي اللي كبر من واحد. شو اخويا، شنو قلت لك هنا؟ من تكون عندك متتالية ما فيهاش كسر راه اسهل حاله. ولماذا كنقولوا على اسهل حاله؟ علاش نتوما الاساتذة ديما كتبقاو تقول لنا هذه اسهل حاله؟ لانها كتخدم فقط بالتاطير. كاع الاسئلة ديالها كاملين كتخدموا بالتاطير. كيفاش اخويا ادريس التاطير؟ دابا انت باش تبين هذه، باش تبين انه Un plus 1 اكبر من واحد، غتنطلق من هذا الافتراض هذا وغدير ليه التاطير. غتنطلق من انه Un اصلا راه اكبر من واحد وغدير التاطير باش توصل ل Un plus 1. كيفاش اخويا ادريس؟ ها انت شنو سميتها؟ سميتها Un. الا ضربتيها في 1 على 16 وزدتي عليها 15 على 16، ما غتبقاش سميتها Un، غتولي سميتها Un plus 1. اذا سميتها Un، غنضربها في الاول في 1 على 16 وغنزيد عليها 15 على 16 باش ما تبقاش سميتها Un. شو تولي سميتها؟ تولي سميتها Un plus 1. اذا غنضربها في الاول في 1 على 16. هاهي غنضرب هنا في 1 على 16 وغنضرب حتى هنا في 1 على 16. ها هي 1 في 1 على 16 هي 1 على 16. شحال نزيد عليها هنا؟ 15 على 16. وشحال نزيد عليها هنايا؟ 15 على 16. ها هي 1 على 16 Un ياك، زائد 15 على 16. شحال نزيد حتى من لهيه؟ حتى من لهيه غنزيد 15 على 16. انا زدت من هنا 15 على 16. شحال ولات لي هنا؟ كانت سميتها Un، ملي ضربتها في 1 على 16 وزادت عليها 15 على 16 ما بقاتش سميتها Un. شو ولات سميتها؟ ولات سميتها Un plus 1. كبر مناش؟ 1 زائد 15 شحال؟ 16. و16 على 16 شحال؟ هي 1. وهنا وصلت Un plus 1 راه اكبر من 1. كنرجع للسطر تنقول ليه حسب البرهان، d'après le raisonnement par récurrence، فانه Un راه اكبر من واحد. حسب البرهان بالتراجع فان Un براسها، حسب البرهان بالتراجع فانه Un براسها راه اكبر من واحد. خويا الله يرحم باباك، انت شوف على عين كانت، على عين كانت. احنا خدمنا ال rattrapage 2016، اجي نشوفوا عاوتاني rattrapage 2022. راه كيما قلت لك، شوف، تفهم تفهم، ما فهمتهاش المرة الاولى نديروها المرة الثانيه، فهمتهاش المرة الثانية نديروها المرة الثالثه، المرة الرابعه، المرة الخامسه، المرة العاشره. المهم هو تفهم. عندي هدف واحد هو تفهم. راه ليا 2022. شوف، حاط شي ورقة حداك، بين ليا، خرجها قبل ما نخرجها انا. هات شوف معايا، غنجيو عاوتاني هاد 2022. عطاونا اخوتي في هاد ال rattrapage هذا، عطينا I zéro اش كتساوي جوج. شباب، دخلوا غير المجموعة الدراري ديال التليجرام، الانستغرام المجانيه، راه غنحط لكم فيها هاد الامتحانات هادو، وغنحط لكم ملخص ديال ال live كامل. هاد ال live كامل غيتحط لكم تما كاينه، يعني غتدخل غير ديك المجموعة غتلقى فيها ال live، غتلقى فيها كلشي، اي حاجة تما كاينه اخوتي راه كنحطها لكم. اذا اخوتي ها انت، ها هو 2022. ها انت غير هو العام الفايت. دابا انت كنتي غدوز الوطني ولا العام الفايت، واش كنتي غتجاوب على هذا السؤال؟ قال لكم فقط في السؤال واحد الف، ها انت بين ان Un مالها؟ كبر من واحد. يلا نفس المراحل، يلا نفس المراحل. صافي، خيار عربي، نفس الطريقة الدراري، يلا نفس الطريقه. اول مرحلة الدراري قلنا هاد اللون الكحل ما كنبدلوش من اجل n، pour ماذا؟ pour n كتساوي اصغر قيمه. راه لدينا ماذا؟ راه لدينا ديك اصغر قيمه، شنو واقع فيها؟ alors la relation راها vraie. من اجل ماذا؟ من اجل n كتساوي اصغر قيمه. هذه المرحلة الاولى. في المرحلة الثانية نفترض ان، posons que كذا كذا راها vraie. وفي المرحلة اللي من وراها لنبين ان، montrons que كذا كذا راها vraie. يلا نبداو اخوتي مرحلة مرحله. من اجل n كتساوي اصغر قيمه، شحال هي اصغر قيمة هنا؟ هي zéro. اذا من اجل n كتساوي zéro راه لدينا I zéro راه كتساوي جوج، وجوج راه اكبر من واحد. اذا راه العلاقة صحيحه من اجل n اش كتساوي لنا؟ zéro. نفترض ان، السؤال كما هو كتفترضوا صحيح، اذا غنفترضوا انه Un راه اكبر من واحد. لنبين ان Un plus 1 هي اللي كبر من واحد. تقول لي التراجع، لانه كنخدموها عن طريق التاطير، انني غنطلق من الافتراض وغنحاول نوصل هذه عن طريق التاطير. كيفاش غنطلقوا من هذه؟ انت علاش نقول لكم هذه اسهل حاله؟ اسهل حاله لانها كتخدم بالتاطير. فغنطلقوا من هذه، ها هي Un كبر من واحد، وغنديروا لها التاطير. فاش غنضربوها في الاول، انت سميتها Un ياك، غتولي سميتها Un plus 1. الا ضربتيها في جذر جوج على جوج وزدتي عليها هذا الرقم هذا، اذا غنضربوها هنا في جذر جوج على جوج، ها هي جذر جوج على جوج Un، وغنضربوها هنا في جذر جوج على جوج. شحال نزيدو عليها هنايا؟ جوج ناقص جذر جوج على جوج. انا غنزيدها في هذه الجهة هذه، انا غنزيد اخوتي في هذه الجهة هذه، زائد جوج ناقص جذر جوج على جوج. وتا من لي غنزيد نفس الرقم اخوتي، غنزيد نفس الرقم، زائد جوج ناقص جذر جوج على جوج. اش معايا اخوتي؟ كانت سميتها Un، ملي ضربتها في هذا الرقم وزدت على هذا الرقم شنو ولات سميتها؟ ولات سميتها Un plus 1. كبر مناش؟ الا جمعتو اخوتي هذا. نحتفظ بالمقام جوج، وغتولي لي جذر جوج زائد جوج ناقص جذر جوج. غتمشي لي زائد جذر جوج مع ناقص جذر جوج، شحال تبقى لي هنا؟ غتبقى لي هنا جوج. وشنو هي جوج على جوج؟ هي واحد. اذا u n plus 1 راه اكبر من واحد. ها حنا وصلنا ليها، ونقول من وراها d'après le raisonnement par récurrence، الشعار ديالي حسب البرهان بالتراجع فانه u n اكبر من واحد. الشعار ديالي، ما كاينش شي تلميذ ما كيفهمش ال maths، كاين تلميذ غا ما تيلقاش اللي يعاود ليه. فهمتي لي اخويا؟ اسهل حاله. دوز معايا اخويا، دوز معايا اللي من وراها، دوز معايا اخويا اللي من وراها. هات غادوز معايا اللي من وراها، غادوز معايا اللي من وراها، دوز معايا اللي من وراها. في اللي من وراها هو اننا نخدموا الحالة ديال بكسر. ها انتم الدراري، راه ما كاينش فرق ما بين هادي وهادي وهادي، غير هادي كتخدم بالتأطير وهادي كنخدموها بالناقص وهادي كنتبعوا واحد النهج ديال الجواب. شوفوا انتم الدراري، اجي نشدوا في الاول هادي نطبقوا عليها القواعد ديال الدرس كامل، من وراها نشدوا هادي ونطبقوا عليها القواعد ديال الدرس كامل، من وراها نشدوا هادي ونطبقوا عليها القواعد ديال الدرس كامل. عرفتي الدراري، غنقولها واحد الجملة واخا ما كنحملش نقول هادو، ولكن غندوي على هاد الجملة هادي: التوقعات اكبر فخ ممكن تصيد فيه في حياتك. تخيل معايا مثلا غير العام الفايت، في العادية تحطات مرتبطة بالداله، في ال rattrapage تحطات مرتبطة بالداله. تحياتي دوك التلاميذ اللي تيبقى يقول ليه شوف في العادية تحطات هادي، في ال rattrapage هادي، العام الجاي يديروا هادي، من وراء العام اللي من وراه هادي. هذاك الشيء ما كاينش، كذوب. حتى واحد ما تيعرف شنو غيتحط في الامتحان الوطني من ال sixième، وانا تنقولها لكم، سيروا معولين عليهم كاملين. نمر اخوتي الفقرة الثانية في الدرس ديالنا. الفقرة الاولى هي la récurrence. عقلوا اخوتي، راه يلاه في la récurrence طبقنا على هذا. هما الاختلاف ما بين هاد الحالات كاملين غير في la récurrence، الاسئلة الاخرى راهم كيتشابهوا كاملين. في الفقرة الثانية غندويو على la monotonie، الرتابه المتتاليه. كيفاش كنعرفوا حنا المتتالية واش هي متتالية تزايديه ولا هي متتالية تناقصيه؟ القاعدة من اسهل ما يكون، القاعدة من اسهل ما يكون. القاعدة تقول انه باش تعرف انت الرتابه المتتالية كتحسب فقط u n plus 1 ناقص u n، وكتشوف هذا الخارج اللي غيخرج لك هنايا. الا خرج لك اخويا، الا خرج لك هنا، الا خرج لك هنا، والا خرج لك هنايا، الا خرج لك واحد الخارج كبر من zéro، كبر من zéro، كتقول ان المتتالية u n croissante، متتالية تزايديه. الا خرج لك واحد الخارج صغر من zéro، كتقول ان u n راه هذيك décroissante، راه متتالية تناقصيه. راه متتالية u n تزايديه، راه متتالية u n تناقصيه. شوف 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 شو غندير هنا بين علامتي الخطر. الخطر في المطار، شنو هذا الخطر هذا؟ ضروري ضروري استعمال ترجع، استعمال la récurrence. راه ما يمكنلكش تبين هذه الا ما استعملتيش شنو؟ الا ما استعملتيش la récurrence. ضروري السؤال ديال الرتابه كيجي من وراء السؤال la récurrence، حيت كنعتمدوا فيه فقط اصلا على الاستاذ، كنعتمدوا فيه اخوتي ضروري. علاش؟ على السؤال ديال la récurrence. ارى لي نيت داك الوطن نيت ديال قبيله. ها انا نوريك كيفاش. ها شوف شوف شوف، اجي نشرح لخويا la monotonie باسهل طريقه. اجي نشرح لخويا la monotonie باسهل طريقه. ها انت ديما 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 ديما، انت ديما ديما la monotonie باسهل طريقه. انت تفهم تفهم. راه ما كاينش شي تلميذ ما كيفهمش ال maths، نقولها ونعاودها. كاين غا تلميذ ما تيلقاش لي بسط ليه، كاين اخوتي غا تلميذ ما تيلقاش لي بسط ليه ويسهل عليه المساله. ها انت كيفاش تفهم الرتابه باسهل طريقه، الرتابه المتتالية باسهل طريقه. شنو هي خويا الرتابه المتتالية وكيفاش كنفهموا الرتابه المتتاليه؟ ها انت خويا، ها انت خويا، الرتابه المتتاليه، ركز معايا الله يرحم باباك. الا ما ركز معايا راه اسهل حاجة وهي الرتابه المتتاليه. ركز معايا الله يرضي عليك، يلاه ركز معايا، ركز معايا. الرتابه المتتالية غناخذ نيت المثال نيت ديال قبيله. شوفوا لي اخوتي هذا المثال هذا، شوفوا لي اخوتي هذا المثال هذا، شوفوا لي اخوتي هذا المثال هذا. غناخذ مثلا فاش كان عطانا مثلا u 0 كتساوي مثلا 3، وعطانا مثلا انه u n plus 1 كتساوي قبيلة 1 على 16 u n الوطني ديال قبيلة زائد 15 على 16. في السؤال الاول شنو كان قالنا الدري؟ بينا في السؤال الاول الف، قال لي montrer que، بين ان اخوتي ماذا؟ بين ان u n كبر من واحد. تخيل اخوتي في السؤال الثاني شنو قال لهم؟ ها ما عندي ما نسالكم، ما عندي ما دابا عجبتوني، ها انتم دابا عجبتوني، ملي كنتي فهمنا دريس دابا عجبتوني. تخيل معايا اختي في السؤال الثاني ديال هذا الوطني شنو قال لنا؟ في السؤال الثاني ديال هذا الوطني قال لي بين ان المتتالية u n راه هذيك كرواسونت. يلا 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 يلا، راه متتالية تناقصيه. شوف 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 شوف، الله يرحم باباك، قول لي يا خويا دريس ضربت لصقت. يلا شوف شوف، ضربت لصقت، ماشي المرة الثانيه، لا لا، ما بغيتكش تفهمها في المرة الثانيه، لا لا، تفهمها لي في المرة الاولى، المرة الاولى تفهمها. يلا خويا دريس دير لي décroissante ولا كرواسونت. كيما قلت لكم اخوتي، انتما باش تعرفوا واش المتتالية كرواسونت ولا décroissante خاصك تمشي تحسب u n plus 1 ناقص u n. ها هو خويا في المرة الاولى غيفهمها. شو شحال سهله، شو غتبقى تضحك، شو شحال سهله. انت كتجي كديرها انت بشويه انت، شحال سهله، شحال سهله انت، شو شحال سهله انت. ها نشوف كدير un plus 1 ناقص un. تخيل معايا كتعوض un plus 1 بالقيمة ديالها، شو شحال سهله. انا نعوضها بالقيمة ديالها. انا عوضت un plus 1 بالقيمة ديالها، ها هي زائد 15 على 16 ناقص un. ما درت والو، انت درت un plus 1 ناقص un، عوضت un plus 1 بالقيمة ديالها. بطبيعة الحال اخوتي، حنا شنو كنقراو من السابعه؟ غنحسبوا المجاهيل بوحدهم والمعالم بوحدهم، يعني هاد موالين un غنحسبهم بوحدهم. شباب، قلت لكم الوطني يسمح باستعمال آلة حاسبة. الا غتشري آلة حاسبة، شري آلة حاسبة فيها هذا الكسر، راه غتسهل عليكم الوطني 180 درجة. علاش الدراري كتبقاو تحسبوا هادشي هذا بيديكم؟ مثلا 1 على 16 un ناقص 1 un، حسبها خويا بالآلة حاسبة. قول آلة حاسبة، 1 على 16 ناقص شنو؟ ناقص 1، شحال كتساوي اخوتي؟ ناقص 15 على 16. انت هي ناقص 15 على 16 شنو؟ un، ياك؟ زائد شحال؟ زائد 15 على 16. باش تعرف اخوتي هذه واش موجب ولا سالبه، اجي نعملو هنا بناقص 15 على 16 مع ناقص 15 على 16. يلا نعملو هنا، ها هي ناقص 15 على 16. شوف شوف شوف، هنا عملتي بناقص 15 على 16، شنو بقى لك؟ بقى لك un. وهنا عملتي بالناقص وانت عندك الزائد، شنو كيتسالك هنايا؟ هنا كيتسالك الناقص، ما بقى والو، يعني شنو بقى؟ بقى واحد. هو انت خرجتيها. دابا كي غندير نعرف هذه واش موجبه ولا سالبه؟ ساهله، راه قلت لكم هذا السؤال كيجي من ورا la récurrence. مادام un كبر من واحد، مادام un كبر من واحد، فان ماذا؟ جيب لي الواحد منين؟ فان un ناقص واحد راه كبر من zéro. اذا هذا كبر من zéro وهذا صغر من zéro، وكبر من zéro في صغر من zéro كي غيخرج لينا؟ غيخرج لينا صغر من zéro. غيخرج لينا شنو؟ صغر من zéro. اذا un plus 1 ناقص un كي دايره؟ صغر من zéro. Alors un مالها؟ راه décroissante، راها متتالية تناقصيه. اذا un راها متتالية تناقصيه. ها انت ماشي شحال سهلة الدراري، راه قلت لكم راها سهله. دريس خويا شي مثال اخر، نزيد خويا مثال ثاني. انا باش كتعرف عليا، شوف، تحت الشعار كلشي يفهم، كلشي يفهم، ماشي ديك اللعيبة ديال شي يفهم شي يخليها كلشي يفهم. عندي الشعار واحد، كلشي يفهم، كلشي يفهم. يلا نجمع لك دابا الحصة كامله. شوف الدراري، والله حتى ناقصكم غير التدرج، راه ما تيكونش ناقصكم اصاحبي شي حاجة من غير التدرج. عارف اصاحبي كيفاش ت préparer، ماشي اصاحبي كتبقى تنقز من طيارة الحمار وكتقول المشكل فيا. لا، ماشي المشكل فيك، راه والله اخويا غير ما درتيش التدرج في الدرس. سير اصاحبي دقه دقه، تفهم حاجة عاودها وانت غادي. اصاحبي مالك؟ شنو عندك؟ ما عندك والو اصاحبي، اصلا اخر عام، اصلا اخر عام اصاحبي عندك، ما عندك باقي عندك عام اخر ما والو. اخر عام في الثانية بكالوريا هو هذا. نعاودو عاوتاني واحد التمرين اخر نجمعوا فيه عاوتاني الحصة كاملة وحنا غادي. انت تفهم مزيان، انت تتفهم مزيان. يلا سير معايا اخويا. هانا تمرين اخر، هانا تمرين اخر عاوتاني، انت تمرين اخر عاوتاني شامل للحصه كاملة الى حدود الساعه، تحت شعار تفهم تفهم. شوف، وتفهم تفهم وباي طريقه تفهم، ما عنديش مشكل. انت واخا تكون عمرك حضرتي ال maths، تفهم تفهم. انت الحالة الثانية عاوتاني اخويا، ها انت ندير عاوتاني واحد التمرين شامل للحصه الى حدود الان، شامل للحصه كامله، للحصه كامله، للحصه كامله. اجي اخوتي، تمرين شامل الحصة كامله. راه لي اخويا دري شي تمرين عاوتاني شامل الحصة كامله. هات شو عاوتاني، هات ها هو المثال اخر. هات غناخذ عاوتاني، هانت نعطيك مثلا سيدي انه مثلا I zéro كتساوي مثلا جوج، ياك؟ وغنعطيك مثلا انه مثلا un مثلا plus 1، 1 sur 4 مثلا un زائد مثلا 3 sur 4. يلاه شد ورقة وسير وحيد عليا هاد الدراري. من ورا هاد التمرين اللي شاد غنبداو المتتالية بشنو؟ المرتبطه، المتتالية اللي فيها الناقص. صافي الدراري، مشينا مشينا. سير اخويا ادريس، بلاتي اخويا نحبسوا هادو باش تركزوا معايا مزيان. يلا شوف اخويا، شوف معايا، شوف معايا، شوف معايا. السؤال رقم واحد، قلت لك بين انه، montrer que، بين ان، بين ان ماذا؟ بين اخويا انه un راها اكبر من واحد. في السؤال الثاني قلت لك بين ان un راها décroissante، décroissante. يلا جرب لي على هادو، جرب لي هادو. في السؤال الثالث قلت لك بين ان un راها convergente، يعني راها متقاربه. هذا السؤال اختي ديال بين انها متقاربة راه السؤال تا هو سهل، واخا ما عمري درتو معاكم. يلا خويا، السؤال بالسؤال، عقل على هاد la récurrence هذا. شنو هي المرحلة الاولى؟ اصغر قيمه، واش فعلا راها كبر من zéro؟ شنو هي اصغر قيمة هنا؟ هي جوج. واش جوج كبر من واحد؟ راه كبر من واحد. اذا راه العلاقة صحيحه من اجل n كتساوي zéro. كما قلت لخويا، هاد اللون ما تبدلوش نهار الوطني، هاد اللون كتبو، هاد اللون خصك تكتبو نهار الوطني. Pour شنو؟ n مالها؟ كتساوي اصغر قيمه، راه لدينا هذيك اصغر قيمه. Alors la relation راها vraie من اجل ماذا؟ من اجل n كتساوي ديك اصغر قيمه. في المرحلة الثانية نفترض ان، posons que، ان un راها vraie. ولنبين ان montrons que ان un plus 1 كتحقق هذاك الشرط. اذا من اجل n كتساوي اصغر قيمه. شنو هي اصغر قيمة هنايا؟ هي zéro، ها هي zéro، ها هي zéro. راه لدينا I zéro كتساوي جوج، وجوج راه اكبر من واحد. اذا راه العلاقة صحيحه من اجل n كتساوي zéro. قال لي بين ان un كبر من واحد. اذا نقول نفترض ان un اصلا راه اكبر من واحد، ولنبين ان un plus 1 هي اللي كبر من واحد. اسهل حاله. علاش هذه اسهل حاله؟ علاش يقول لكم، علاش كتسمع الاستاذ يقول لكم يا ربي اخوتي تحط لكم اسهل حاله؟ لانها كتخدم فقط بالتاطير، فقط بالتاطير، بمعنى انني غنطلق من هذا الافتراض هذا، غنطلق من انه un كبر من واحد، وغندير لها التاطير باش تولي un plus 1. غنضربها في الاول في 1 على 4 وغنزيد عليها 3 على 4. غنضرب هنا في 1 على 4 وهنا في 1 على 4. ها هي 1 على 4، un كبر مناش؟ من 1 على 4. غنزيد هنا 3 على 4 وهنا 3 على 4. ها هي 1 على 4 un زائد 3 على 4 اكبر من 1 على 4 زائد شحال؟ زائد 3 على 4. شنو ولات اخوتي؟ هذيك كانت un، ملي ضربتها في 1 على 4 وزدت عليها 3 على 4 ما بقاتش un، ولات هي un plus 1. ياك؟ كبر مناش؟ 1 زائد 3 هي 4، و4 على 4 اخوتي شحال؟ هي 1. alors la relation، اذا العلاقه، alors la relation راها صحيحه من اجل شنو؟ اذا العلاقة صحيحه من اجل شنو اخوتي؟ من اجل n. اذا العلاقة صحيحه. alors d'après، اعتذر اخوتي، alors d'après، اسمحوا لي، اسمحوا لي، اسمحوا لي يا شباب، d'après، alors d'après le raisonnement par récurrence، اذا حسب البرهان بالتراجع، فان ماذا اخوتي؟ فان un براسها راه اكبر من واحد. اذا اخوتي مشى اخويا السؤال الاول. السؤال الثاني قال لي بين انها décroissante. كما قلت لكم اخوتي، سواء قال لك بينها انها كرواسونت او لا بين انها décroissante، كتنطلق فقط من السؤال واحد. شنو هو السؤال؟ هو انك كتخدم على un plus 1 ناقص un. ها انت اخويا بشوية عليك، انت غتجي غتعمل شنو؟ غتعمل un plus 1 ناقص un. اش كتساوي اخوتي un plus 1؟ ها هي انت، هي 1 على 4 شنو؟ un زائد 3 على 4 ناقص شنو؟ ناقص un. يلا شنو نديرو اخوتي من وراها؟ كما درنا قبيله، اجي نحسبوا موالين un مع بعضياتهم. ما تحسبهاش بيدك اصاحبي، آلة حاسبه. علاش عطيتكم آلة حاسبه نهار الوطني؟ ديروا 1 على 4 ناقص 1. انت 1 على 4 ناقص شنو؟ ناقص 1، شحال كتساوي؟ ناقص 3 على 4. ها هي خويا قدامك شتيها، ها هي قدامك، ناقص 3 على 4 شنو؟ un زائد شحال؟ زائد 3 على 4. غنعملوا اخوتي هنا بناقص 3 على 4 مع ناقص 3 على 4. ها هي خويا قدامك، ها انت الشباب، ها ناقص 3 على 4 عامل. شنو بقى لكم هنا اخوتي؟ بقى لي هنا un. شوف، عملتي بناقص 3 على 4 مع ناقص 3 على 4. هنا ملي عملتي بناقص 3 على 4 بقات لك هنا un، وهنا عملتي بناقص 3 على 4 وانت عندك الزائد. شو كيتسالك هنايا؟ ناقص، لانه كان عندك الزائد وانت عملتي بالناقص. ما بقى والو. شحال بقى ليا؟ بقى ليا اخوتي واحد. اذا شو اخوتي ليش وصلت هنايا؟ وصلت لانه un plus 1 ناقص un كتساوي شحال؟ ناقص 3 على 4 عامل un ناقص 1. هاد ناقص 3 على 4 راه باينة السالبه. السؤال هذا باش نعرفوه السالب ولا موجب، قلت لكم ديما هاد décroissante ولا كرواسونت كتجي من وراء la récurrence. فمادام انه un، مادام ان un كبر من واحد، هذا اش كيعني؟ كيعني انه un plus 1 moins 1 راه كبر من zéro. ومادام هذا صغر من zéro وهذا كبر من zéro، فان un plus 1 ناقص un، هذا سالب وهذا موجب، هذا موجب وهذاك سالب، اذا هذا كامل غيخرج ليا سالب. alors un راه décroissante، راه تناقصيه. قال لي اخوتي بينها انها convergente. توقف هنا وهيا نعود الى درسنا مرة اخرى. ما تبقاوش الدراري تركزوا على التمارين، راه اللي تنشوفوا تيركز على التمارين راه كنعرفوها كيحفظ ال maths، وهذا اكبر défaut ممكن ديرو في القراية ديالك. ركزوا على ال cours، ركز على الملخص في الاخر، ركز في الملخص، بقى تقول كاينه هادي، كاينه هادي، كاينه هادي. هادي كتخدم ديما بالتاطير، هادي ديما كتخدم بالناقص، هادي عندها واحد النهج خصني نتبعو في la récurrence. شي فهمتي؟ كنركزوا على الملخص، ما كنركزوش على التمارين، لان التمارين غيتبدلوا لي نهار الوطني، الحالات كيتبدلوا نهار الوطني، فانت خصك تركز على ايش؟ على الدرس ديالك. بحال دابا اخوتي هنا اش غندير لكم انايا؟ غنهضر لكم اخوتي على كيفاش كنعرف المتتالية واش هي majorée، واش هي minorée، ولا هي متتالية bornée. ها انت، ها المتتالية un تقدر تكون وتقدر تكون وتقدر تكون. المتتالية un بصفة عامة تقدر تكون متتالية اكبر من واحد العدد، هي متتالية un خرج لك اكبر من واحد العدد petit m، اولا تخرج لكم، اولا تخرج لكم، اولا تخرج لكم un صغر من واحد العدد grand M، اولا تخرج لكم un محصورة ما بين grand M وما بين petit m. اذا كانت un اكبر، دراري اكبر، العكس كما كنت انا في البكالوريا ديالي عقلت عليها هكا، ما كنت كتنسى لي الدراري، درت هاد اللعيبه، قلت ديما عقل عليها بالمقلوب. الا كانت اكبر راه تنقولوا راه مصغوره، تنقولوا ان un راه minorée par petit m، يعني un راها مصغوره. مصغوره بماذا؟ مصغوره بداك العدد petit m.. الا كانت UN اصغر من، معنى هذا انه UN راها majorée، ها هي majorée par nombre grand M. اذا UN راها مكبوره. مكبوره باش اخوتي؟ مكبوره بداك العدد grand M. اما الا كانت UN محصورة ما بين grand M وما بين petit m، تنقول ديك الساعة انه UN راها bornée، راها محصوره. UN راها محصورة او مؤطره بين رقمين، يعني راها majorée وفي نفس الوقت راها minorée. ارى لي خويا هذا الوطني. دابا هنا ما نقدرش ندوز لكم السؤال الثاني اللي هو السؤال ديال convergente divergente. كيفاش كتعرف انت المتتالية اخوتي واش هي convergente ولا هي divergente؟ ها انت اسمع معايا بشويه. ها انت اخوتي، عاوتاني نفس القضيه. هاد UN تقدر تكون وتقدر تكون، تقدر تكون متتالية convergente، خيار عربي كيسميوها متتالية متقاربه، متقاربه، وتقدر تكون متتالية divergente، متتالية متباعده، متتالية متباعده. هي متتالية متقاربة اذا كان النطق، كيفاش نطق زوين وصحيح. كيفاش هي متتالية convergente؟ اذا كانت UN majorée، ها انت مكبوره، شو النطق كي زوين، مكبوره وتزايديه، اولا UN minorée وتناقصيه. ها انت اذا كانت مكبوره وتزايديه اولا مصغوره وتناقصيه راها convergente. بينما هي متباعدة الا كان العكس. كيفاش العكس؟ تكون نطق خايب، مكبوره مع تناقصيه اولا مصغوره مع تزايديه، يعني النطق خايب. من تكون نطق خايب تنقول ديك الساعة راها متتالية طق divergente. ارى لي اخويا ادريس هذه القضية اللي دويتي عليها عاد دابا نيت، دوي عليها نيت في ذاك التمرين الشامل. دابا في التمرين الشامل قالوا لي بينوا ان المتتالية UN راها convergente. كما قلت لكم الدراري، النطق زوين راها convergente، يعني الا كانت majorée و croissante convergente، minorée décroissante convergente. خاص تكون النطق ديالها زوين. مثلا في هذه الحالة انا باغي نبين انه المتتالية convergente. شوية عليكم دراري، الدراري، شوف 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 معايا، شوف معايا السؤال ثالث. ها انت قال لي بين ان المتتالية UN راها convergente، متتالية راها متتالية متقاربه، ماشي متتالية متباعده. اش كي غندير لها اخوتي؟ اول مرحله، راه عندنا UN مالها؟ كبر من واحد. ها هي انت قدامك، مال UN اخوتي؟ راها كبر من واحد. قلت لكم ملي كتكون كبر راه العكس، هذا غيؤدي انك تقول شنو؟ انه UN راه minorée. علاش minorée؟ حيت مادام هي كبر راه العكس، راه تنقولوا راها minorée. minorée باش؟ minorée بواحد. ها هي UN minorée وشنو؟ و UN décroissante. شوف الدراري واش نطق زوين. الا كان نطق زوين راه convergente، كان نطق ما زوينش راه divergente. يعني تكون majorée croissante اولا تكون minorée و décroissante، في هذه الحالة تنقول راها convergente. كانت majorée مع décroissante اولا minorée مع كرواسونت، ديك الساعة تنقولوا انها راه divergente. هنا راه minorée مع décroissante، minorée مع décroissante، يعني النطق زوين. اذا غنستنتجوا ان المتتالية UN راه متتالية متقاربه. شوف، مشيت لكم مع ديك اسهل حاله تقريبا، درت لكم فيها الدرس كامل. هذيك اسهل حاله تقريبا. انت شوف غير هذا التمرين هذا، ما نقول لك والو، هذا التمرين هذا جامع لكم تقريبا ال live كامل. ارى لي اخويا دريس شي حاله اخرى. شوفوا لي اخوتي الحالة الاخيره، وهي الانواع المتتاليات على حسب واش هي مزيان. شوف شوف، جات صدفة شباب، جات اخوتي غير صدفه، ولكن مزيان اللي وقعت. شنو هي؟ شدينا هذه الحالة هذه وغنخدموا فيها الدرس كامل، ياك؟ ورجعوا ثاني نشدوا هذه وخدموا فيها عاوتاني الدرس كامل، ورجعوا نشدوا هذه ونخدموا فيها حتى هي الدرس كامل. غنمشيو دابا اخوتي الحالة الثانيه، وهي الانواع المتتاليات، واش هي géométrique ولا هي arithmétique. اسهل حاجه، شوف شحال سهله. شوف شوف، كيفاش تعرف واش المتتالية arithmétique ولا géométrique؟ دابا انت عاوتاني المتتالية UN، كتعرفونا الدراري، ما كاين الخططات ما كاين الملخصات، نسهل عليك الخدمه. هذا المتتالية UN تقدر تكون متتالية هندسيه، تنقول اخوتي راها géométrique. géométrique يعني بمعنى انها هندسيه، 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 اولا تقدر تكون متتالية arithmétique، arithmétique يعني بمعنى انها متتالية حسابيه. هي اخوتي راه متتالية هندسيه. هنا اخوتي عقلوا لي على هذه مزيان، الله يرحم والدين لما عقلوا لي على هذه مزيان. شوف معايا بشوية عليك، شوف معايا بشوية عليك، شوف معايا بشوية عليك. هنا راه كتكون غالبا حنا خدامين واحد المتتالية اخرى سميتها Vn. كيفاش نبينوا انه Vn اخوتي راه هندسيه؟ الا قدرتي تبين شنو؟ الا قدرتي تبين انه Vn plus 1 راه مكتوبة لكم على شكل واحد العدد q فاش مضروب Vn، ديك الساعة كتقول ان المتتالية Vn راه هندسيه. بينما لا قدرتي تكتب انه Vn plus 1 ناقص Vn كتساوي واحد العدد r، ديك الساعة كتقول انها متتالية حسابيه. عرفتك ما فهمتي لا هادي لا هادي. عقليا انت غير على هاد. ملي نقول لكم بينوها راه هندسيه، حاولوا تبداو ب Vn plus 1 وتوصلوا لواحد العدد في Vn. بينما نقول لكم بينوها راه حسابيه، ديروا Vn plus 1 ناقص Vn وخاص يخرج لكم هنا واحد العدد R. السؤال، شنو السمية ديال هاد ال R هذا وهاد ال Q هذا؟ كيتسماو بجوجهم بال raison. Raison معيار، raison معيار المتتاليه، معيار المتتاليه. هاد ال Q وهاد ال R هذا كيتسماو بالمعيار. دابا غير المشكل الا كانت هي حسابيه عندك استنتاج، ولا كانت، تخيل معايا اخر حاجه، هما هاد الجوج هادو. الا كانت المتتالية حسابيه، غتقدر ديك الساعة انك تكتب Vn على شكل ماذا؟ n ناقص p عامل R زائد Vp. بينما الا كانت هندسيه، غتكتبوا Vn على شكل Q اس n ناقص p مضروبة في Vp. ما تقولش يا الدراري ما قريتوش هادشي هذا، هادشي راه قريتو. هاد p اخوتي اصغر حد في المتتاليه، اصغر حد كاين عندك في المتتالية هو اللي كتحطو هنا. الا كانت مثلا i 0، اذا راه p كتساوي 0. كانت i 1، راه p كتساوي 1. شوف معايا، الله يرحم لكم الوالدين، غناخذ داك المثال ديال دابا اللي كنا درناه، المثال الشامل. عقلتي على هذا المثال هذا؟ واش عقلتي على هذا المثال هذا؟ شوف معايا هذا المثال مزيان، اش غندير ليه. ركز معايا اش غندير، ركز معايا، ركز معايا، ها ركز معايا اش غندير. شوف كي غندير ليه، شوف كي غندير ليه اخوتي، ركز معايا، ركز معايا. هذا المثال نيت، شوف كي غندير ليه. غناخذ عاوتاني ديك المتتاليه، ها هي اخوتي ديك المتتالية قدامكم. راه كاع التلامذ كيوحلوا في هذه القضية اخوتي ديال واش المتتالية حسابيه ولا المتتالية هندسيه. انا غنبسطها لك اخويا بابسط طريقه. يا فينا هي مسطره؟ يا شكون سرق لينا مسطرة من ال live؟ ناري، السرقة على المباشر. الدراري، الفار، شكون هز مسطرة صاحبي وحط لينا مسطره؟ خلينا نقريو خوتي. شكون هز مسطرة الدراري؟ ولكن المشكلة هذا، اين ذهبت؟ شوف المسطره، ها هي، صافي صافي، عاد ظلمتكم، عاد ظلمتكم، صافي وصافي صافي، نويتها فيكم خايبه، صحابكم سرقتوها، صافي. ها هي كاينه، لقيناها لقيناها لقيناها. تعرفتي هاد المسطره هادي شحال منجحه من تلميذ؟ الله يهديك اصاحبي، عرفت هاد المسطره مسكينه شحال منجحه من تلميذ؟ هاد المسطره لو كانت دويه تولي تخرج الوطني. يلا جا معايا، جا، ها انت بشوية عليك، ركز معايا، ركز معايا. يلا سير، غنشرح لكم اخوتي مزيان الطريقة ديال التعامل مع القاعدة ديال arithmétique ومع القاعدة ديال géométrique بابسط طريقه وباحسن طريقه. ركز معايا مزيان، ركز معايا مزيان، ركز معايا مزيان. كيفاش نتعامل مع متتالية géométrique؟ قالوا ناس زمان، الله يرحمه عليا كلمه، بالمثال كيبان البرهان. باغي التلميذ يفهم، دير ليه المثال. احنا غنتاكدوا واش فعلا هاد الهضرة كاينه ولا ما كايناش. غناخذوا مثلا اخوتي حنا i 0 هي 2، صافي. وغناخذوا اخوتي مثلا انه مثلا i n plus 1 هي مثلا 1/3 u n زائد مثلا 2/3 مثلا. مثلا انا كندير اخوتي امثلة غير من راسي، ها انتم، انا كندير اخوتي امثلة غير من راسي. يلا شوف شوف، غنقول لكم نفترض في السؤال الثاني، يعني الثاني يمكن ندوزو للثانيه كبيره، نفترض انه واحد المتتالية Vn مكتوبة لنا سيدي على شكل u n ناقص 1، ياك؟ جيت في السؤال 2 الف، قلت لكم بين ان Vn géométrique، ياك؟ في السؤال 2 b، اكتب ماذا؟ Vn en fonction de n. في السؤال 3، في السؤال 2 جيم، écrire، اكتب u n بدلالة ال n. يلا شوف شو شحال ديال الاسئلة غنجمعوا لكم فيهم الدرس كامل. هي طريقه التعامل مع متتالية هندسيه. يلا شوف الطريقة الاولى اخوتي، ضربت لصقت. يلا سير معايا خويا ادريس، سير معايا خويا ادريس. بدا الدراري، بدا بدا، سير اخويا ادريس. يلا، اول سؤال، كيفاش كنبين واحد المتتالية راه هندسيه؟ ركز معانا، ركز، راه تفهمها تفهمها. ها هو السؤال 2 الف، كنبينوا ان المتتالية هندسية عن طريق اننا كنمشيو كنحسبوا، شنو كنحسبوا؟ Vn plus 1 ناقص Vn. كنحسبوا Vn plus 1، خاص تخرج لينا على شكل عدد Q مضروب في Vn، كما كتبت لكم قبيلة في الملخص. خصنا نخدموا على Vn plus 1، خاص تبقى لنا في الاخر على شكل عدد مضروب في Vn. دابا ها هي Vn، شتيها؟ ها هي Vn. شنو غنديرو حنايا؟ غنديرو حنا Vn plus 1، شتيها؟ ها هي Vn plus 1. شباب، مادام درنا هنا n plus 1، شنو غنديرو حتى هنايا؟ حتى هنا غنديرو n plus 1. اذا غتولي هنا شنو؟ غتولي هنا u n plus 1 ناقص 1، ها هي ناقص 1. اذا درت هنا Vn plus 1، حتى هنا درت u n plus 1 ناقص 1. غنعوضها اخوتي u n plus 1، باش نعوضوها بالتعبير ديالها، شحال سهله، ها هي 1/3 u n زائد 2/3 ناقص 1، ياك؟ شحال كتساوي اخوتي هادي؟ 1/3 u n. الا قلت لكم الشباب حسبوا لي 2/3 ناقص 1، حسب 2/3 ناقص شحال؟ ناقص 1، شحال كتساوي اخوتي؟ كتساوي ناقص 1/3. اذا 2/3 ناقص 1 هي ناقص 1/3، ها هي ناقص 1/3. في المرحلة الاولى بديت ب Vn plus 1 لانني باغي نبينها هندسيه، كنخدم ب Vn plus 1. مادام درت لهذا n plus 1، حتى هذا غندير ليه n plus 1 ناقص واحد، ياك؟ عوضت هاد un plus 1، عوضتها بالتعبير ديالها، حسبت هذا مع هذا، ها هو هنايا. غنعمل هنايا ب1/3 مع 1/3، ها هي 1/3 عامل. هنا غيبقى لك un ناقص، ما بقى والو. شحال بقى لكم هنا؟ بقى لكم واحد. واخا، تكتبات لي ديك الساعة شنو؟ Vn plus 1 على شكل ماذا؟ على شكل عدد 1/3 فاش مضروب. شنو هي اصلا un ناقص واحد؟ Vn. اذا مادام قدرت نكتب انا Vn plus 1 على شكل عدد في Vn، اذا Vn راه هندسيه. شتي اخوتي شحال سهله؟ اذا نقول هنا اذا alors ماذا اخوتي؟ Alors Vn راه géométrique de raison اساسها دري شحال؟ اساسها q كيساوي شحال؟ 1/3. ولكن اخوتي ملي غيسولني غيقول لي كتب لي اخويا ادريس Vn بدلالة ال n، كيفاش غنكتبوا اخوتي Vn بدلالة ال n؟ كيفاش غنكتبوا Vn بدلالة ال n؟ ركز معايا، ركز معايا. باش تكتب اخوتي Vn بدلالة ال n كتكتبها بالطريقة المواليه. كتجي كتقول لي هكا انت: Vn كتساوي q اس n ناقص p مضروبة في Vp. هاد ال q اخوتي راه هو ال raison، وهاد p اللي كتحطوه هنا وهنا هو اصغر قيمة في المتتاليه. انت بشوية عليك. مثلا شحال q اخوتي عندكم هنا؟ 1/3. اذا تبقى لكم هنا Vn هي 1/3 الكل اس شحال؟ اس n. باش كنعرف اخوتي اصغر رقم في المتتالية هو هذا الرقم اللي كيكون عندكم هنا، في هذه الحالة هو zéro. اذا غنديروا Vn هي q اس n ناقص zéro فاش مضروبه في V zéro. اذا اخوتي غنعوضوا هاد V zéro. من نحسبوا اخوتي V zéro؟ ساهله الشباب. انتم اخوتي حطيتو هنا zéro، حطوا اخوتي هنا zéro ناقص واحد. شحال هي I zéro؟ هي 3 ناقص واحد. شحال هي 3 ناقص واحد اخوتي؟ هي جوج. اذا V zéro شحال كتساوي هنا؟ كتساوي zéro، جوج. اذا تبقى لنا هنا في الاخر Vn على شكل 1/3 الكل اس n مضروبة فاش؟ مضروبة في جوج. قال لي يلاه استنتج ال Un بدلالة ال n. كي نديرو اخوتي نستنتجو دابا ال Un بدلالة ال n؟ اسهل حاجه، مادام حنا قدرنا نجبدو Vn بدلالة n، نقدروا دابا نديرو Un بدلالة ال n. كي غنعملوا ليها اخوتي؟ كي غنعملوا ليها؟ ها انتم مشى لنا الدراري فلتر، ماشي مشكل. اجي نكتبوا دابا ال Un بدلالة ال n اللي هي جوج c. كي غنعملوا ليها اخوتي؟ غنقول ليه مادام حنا قدرنا نبينوا انه Vn كتساوي شنو؟ كتساوي Un ناقص واحد. لوح لي اخويا الواحد من هنا، ها هي Vn زائد واحد هي Un. اذا شنو هي Un؟ عوض Vn هنا باش؟ ب1/3 الكل اس n مضروبة في جوج زائد واحد. كيقول لكم حسبوا لي ال limite ديال Un، وهي اخر فقره في الدرس. عرفتي شنو ندير معكم؟ الدرس كامل الحالة السهلة ديالو في live واحد. الحالة السهله، عرفتي ملي كتبقاو تسمعوا الحالة الصعبة تصحاب غتبدل شي حاجه، راه غير الطريقه. راه في الحالة السهلة اخوتي كنخدموا بالتاطير، وفي الحالة الصعبة كنخدموا بالناقص، كما قلت لكم في الاول ديال ال live. راه دابا دوزنا تقريبا الدرس كامل، ولكن ها انت ركز لي انت غير على الملخص، ركز لي اخوتي انت على الملخص. وما تنساش انه في هذا ال live الاول، انت ال live الاول دوزت لك الدرس كامل ولكن خدمت معاك الحالة السهله. شباب، راه ما غنقدرش نسجل live، هذه ملاحظة بعدا باش ما تبقاوش تقول لي في الاخر live دريس بالعاني درتيها. الدراري راه ماشي مشكل فيا. دابا انا علمتكم بها قبل ما نقطع ال live، حيت دابا غنزيد معكم غير هذه الفقرة هذه ديال كيفية تحديد المتتالية واش هي كرواسونت ولا décroissante. راه كاين الشباب مشكل في الانستغرام، راه معروف هذا المشكل هذه عند كلشي كيعاني منه. راه ما كيبغيش الشباب الانستغرام يسجل لايفات. عارف بلي ال live داز زوين، عارف بلي غتكون استفدتي مزيان من ال live، ولكن اخويا راه والو، والله ما غيبغي يتسجل. والله اسيدي ما غيبغي يتسجل، وانا حلفتك بالله اسيدي والله ما غيبغي يتسجل live. واخا نبغي انا نسجلو ما غيتسجلش. وسمحوا لي بزاف، وماشي بيا الدراري انا، ولكن راه المشكلة الدراري كاين في الانستغرام. عرفتي شنو؟ ندوز معاك الدرس كله في ساعة واحده، الدرس كامل، ونخدم معاك واخا خادمين غير الحالة السهله، راه هي نيت الحالة الصعبه. راه الدراري فاهمين الدرس، عارفين بانه الحالة السهلة هي نيت الحالة الصعبه، ما كاين حتى شي فرق ما بيناتهم اخوتي. ça va الدراري؟ مزيانه. انا خلي لكم الدراري، ما تخافش الدراري، الملخص ديال ال live غيوصل لكم كاملين في المجموعه ديال الانستغرام مجاني، غيوصل لكم تما. كاينه كيفاش كنحسبوا اخوتي شنو هو ال limite ديال q اس n. بلاتي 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 بلاتي، على حساب هاد ال q اللي عندكم هنايا، على حساب شنو؟ على حساب هاد ال q اللي عندكم هنايا، الا كان والا كان والا كان. ركز لي اخوتي على هذه مزيان، ركز لي على هذه مزيان، ركز لي على هذه مزيان، ركز لي مع هذه مزيان. الا كان q، الا كان هذا العدد q شي رقم اللي هو كبر من واحد، راه ال limite كيساوي plus l'infini. الا كان ال q محصور ما بين واحد وما بين ناقص واحد، راه ال limite كيساوي zéro. ولا كان ال q صغر من ناقص واحد، راه لا نهاية لها، ما عندها حتى شي نهايه، يمكنناش نحسبوا النهاية ديالها. وهادو هما الحالات اخوتي ديال هاد ال limite هذا. بحالاش اخويا ادريس؟ بحالاش؟ اجي نرجعوا لك هاد التمرين اللي كنا خدامين فيه. الا عاودنا لقينا اخوتي داك التمرين مرة اخرى حنا مزهارين. اجي نعاودو نرجعو اخوتي نيت داك التمرين اللي كنا خدامين فيه اخوتي عاد دابا نيت، عاد دابا كنا خدامين في واحد التمرين، عاد دابا الشباب كنا خدامين في واحد التمرين. الا لقيناه راه مزيانه، نوري لكم نيت اخوتي في داك التمرين نيت باش تفهموها مزيان. عرفت اخوتي فين مشات الورقه؟ ايه، وهاد ال live الورقة كيتجلاو لينا في هاد ال live هذا. فين هي ديال Vn؟ فين هي ديال Vn؟ في هاي هاي هاي. اجي اخوتي نرجعوا نيت لهاد التمرين هذا، اجي نرجعوا نيت لهاد التمرين هذا. تخيلوا معايا انه في كاع الوطنيات كيجي في السؤال الاخير، السؤال مثلا 3 d، جوج مثلا d، تقول لهم حسب ال limite ديال Un، حسبنا شنو هو ال limite ديال Un plus l'infini. شنو اخوتي كيفاش كنحسبوها؟ كيفاش كنحسبوها؟ غنتركز ركز معايا، ركز معايا. غنكتبوا لي هنا ال limite plus l'infini ديال اش؟ ديال Un كيساوي ال limite plus l'infini ديال اش؟ عوض لي Un باش؟ بواحد على ثلاثة الكل اس n، الكل اس n فاش مضروبة في جوج زائد واحد. اذا شحال كيساوي اخوتي واحد على ثلاثة؟ كما قلت لكم اخوتي، ملي تبغيو تحسبوا ال limite ديال شي عدد Q على حساب داك العدد، واش داك العدد كبر من واحد ولا محصور ما بين واحد وناقص واحد، ولا داك العدد صغر من ناقص واحد. هاد واحد على ثلاثة راه هي الصفر فاصلة صفر فاصلة، راه محصورة ما بين واحد وناقص واحد. اذا ال limite ديالها شحال كيساوي؟ كيساوي zéro. اذا هذه غتبقى لي في الاخر zéro. ديما الدراري في الوطني عطيو الجواب، قول لي راه جوج في zéro زائد واحد هي واحد، عاد قول ليه علاش، عاد قول ليه لانه واحد على ثلاثة راه محصورة ما بين واحد وما بين ناقص واحد، وإلا كانت محصورة ما بين واحد وناقص واحد راه ال limite ديالها اس n، ال limite ديال واحد على ثلاثة اس n راه كيساوي zéro. عاد شرحت لي علاش، يعني تعطيتو la réponse، عاد شرحت لي علاش. عرفتي لو كنت حضرتي ال live كامل تبارك الله عليك، ساعة واحدة، ساعة واحدة. زربت زربت، كنفضل انا هاد الشرح ديال الزربه اخويا، نزرب اخويا ونعطيك الدرس كله في ساعة واحدة اللاصق، نعطيك اللاصق، ما بقاش ندوخ عليك، بقاش نقول لكم احبتي التلاميذ اليوم سنشرح لكم درس النهايات، درس مهم. شوف ليش اللاصق، عطيتك اللاصق في ساعة واحدة. وشو غندير لكم غدا ان شاء الله؟ غدا نخدم معكم هذه الحاله، نخصص غدا ال live كامل هذه الحالة هذه، وبعدو نخصص لكم live لهذه الحاله. فهموا الدراري انه ما كاينش فيكم نتوما مشكل، راه ماشي المشكل فيك انت، المشكل غير ما كتلقاش اللي يدرج معاك. الدراري سكريني واخوتي، سكريني والله يرحم باباكم، سكريني اخويا الله يرحم باباك. ها انت، ها الورقة الاولى، ها الورقة الثانية، راه حطيت لكم اخوتي الملخص في مجموعة ديال الانستغرام المجانيه. الورقة الثالثة، شو كيف مشيت معاكم دقه دقات، شو كيف مشيت معاك دقه دقات، ها انت دقه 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 دقه. شحال خدمنا في ساعة واحدة. ما عندي ما نسالكم الشباب، تبارك الله عليكم، والله الا ما عندي ما نسالكم الشباب. ال live راه ما غيتسجلش، ماشي ال défaut فيا، انا تنقولها باش ما تبقاوش تقولوا لي ادريس الله يسمح لك وكذا وحشومه عليك تعديتي على ما سجلتيش لنا ال live. راه ما عندي اخوتي كي ندير. تهلاو في راسكم الدراري بزاف بزاف بزاف، الله يوفقكم. غدا عندك تزقل ال live ديال الحالة ديال الكسر، عندك تزقل ال live ديال الحالة ديال الكسر. راه غدا ان شاء الله اخوتي غنشتغلوا مزيان على الحالة ديال الكسر وغنديطايوها ان شاء الله en détail في live واحد اخوتي. غدا نحاولوا نخدموا فيه مزيان هذه الحالة هذه، الحالة ديال اخوتي، الحالة ديال المتتالية بكسر. اليوم خدمنا الحالة ديال بدون كسر، تقريبا كاع الاسئلة ديالها en détail، ها انت de A à Z. اما اخوتي كاع الحالات ديالها من الاول حتى الاخر خدمناهم كاملين. ولكن الدراري ركزوا لي على الملخص الله يرحم باباكم، ما ديروش داك الخطا اللي كيديروا صحابكم، تبقاو يركزوا اخوتي علاش، تبقاو يركزوا علاش، تبقاو يركزوا على الدرس، تبقاو يركزوا على التمارين. التمارين الا كنت كتخدم غير التمارين راك غا كتحفظ. استاذ بالنسبة للعرض، بالنسبة اخوتي العرض راه مازال التسجيل مفتوح فيه. ها انتم الدراري شوف شوف اوضح لك، انت غتصيفط غير هذا رقم واتساب، صيفط ليه كلمة ديال العرض. كاين عرض رمزي للتلاميذ ديال الثانية بكالوريا، هما التلاميذ ديال الثانية بكالوريا يعاود لكم اخوتي live يوميا يوميا يوميا، جوج سوايع لايفات كيكونوا ماراطونيين بشكل يومي. العرض فيه شنو؟ فيه الرياضيات، فيه الفيزياء، فيه SVT، فيه SVT، فيه مادة الانجليزيه، فيه l'anglais. يعني ما كنخليو حتى شي مادة تطيحك نهار الوطني، كنبازيوك على هاد المواد باربعة الامتحان الوطني. ماشي غنمشي نخدم معاك غير ال maths ولا نخدم معاك غير ال physique ولا نخدم معاك غير SVT ولا نخدم معاك غير l'anglais ولا خدمت معاك مثلا غير SVT، مشيتي مثلا طحتي في SVT يمشيك الوطني كامل. لا، كنبازيوكم في المواد باربعه، ال maths، ال physique، العلوم، l'anglais، بخدمة يوميا. اليوم ال maths، غدا ال physique، بعد وحنا غاديين معاكم خدمة ماراطونيه بشكل يومي وثمن رمزي للعرض، المواد كاملين والعام كامل 200 درهم السنة باكملها. ولكن اخوتي كما كتعرفوا راه العرض غيسالي في الدورة الاولى، في نهاية الدورة الاولى غنحبسوا التسجيل في العرض، لانه في الدورة الثانية كنركزوا فقط على اللايفات. تهلاو دري في راسكم بزاف بزاف بزاف، الله يوفقكم يا ربي، الله ينجحكم. bon courage ليكم خوتي، خدموا وعاود. وغنقول لك غير حاجة وحده، غير عام وغيدوز باش ما جاب الله، حاول تستغلو. عرفتي وليدات العام فايت كانوا تما في البكالوريا راه بحالك، تا هو كان كيبريباري وكا بحال دابا. لو كان تجي عنده تا هو العام فايت تقول لي راه غيفوت هادشي هذا، يقول لك لا وباغي نتكونيكتا وباغي نتسيركل وباغي كذا. ولكن راه نقول واحد الحاجه، راه الوقت كيدوز كيدوز، وهذه هي اخيب حاجه. الحاجة الوحيدة اللي ما كتحكموش فيها هي الوقت. الوقت دايز دايز، soit بريباريتي soit ما بريباريتيش. الشباب، راه ال live ما يتسجلش، ماشي مشكل فيا، راه المشكل اخوتي في الانستغرام. تهلاو في راسكم بزاف، موعدنا غدا ان شاء الله مع.